السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الأحوال؟ كنتمنى أنكم تكونوا في أحسن حال. Donc بديت كنحس أنهم أغلبية الحمد لله راه بدا كيوجد الامتحانات و يعني كي préparer، donc الله يوفق الجميع. فقط كاين واحد السؤال اللي كيكون متكرر عندي في الصفحة، هو أستاذة كيفاش نوجدوا الامتحان، ولا أستاذة كيفاش ن préparer وكيفاش نراجعوا الامتحان. Donc في هذه الفترة الاخيره، puisque راكم عارفين بلي ما بقاش بزاف الامتحانات، donc الاغلبية راه كملوا الدروس، وكاينين اللي كاينين فقط في الدروس الاخيرة ما بقاش بزاف. Donc دابا كنصحكم تخدموا على الامتحانات الاقليميه، نماذج الامتحانات. علاش؟ لانه اول حاجة كتاخذوا المنهجيه، يعني كتعرفوا كيفاش كيتحط الامتحان، كتكون عندكم واحد الفكرة ملمه، ماشي ممله، ملمه على الامتحان، يعني كيفاش كيتحطوا الاسئلة على كل درس، اشنا هما الاسئلة اللي كيتحطوا بزاف، اشنا هما كتحس براسك اشنا هما الدروس اللي باقي ما متمكنش منهم. Donc فاش كنخدم واحد النموذج مثلا نعطيكم مثال، مثلا كنخدم واحد النموذج ديال اللغة الفرنسيه، وفاش وصلت التمرين المتعلق بال discours direct و indirect، حسيت براسي بلي راه مازال ما شديتش مزيان. Donc هنا اش غادي ندير؟ غادي نرجع لل livre ديالي وال cahier ديالي اللي خدمنا فيه القاعدة ولا القواعد ديال la langue، ومثلا شي exercice مثلا déjà خدمناه وصححناه في القسم، غادي نحاول انني نعاود نراجع، نقرا ديك la règle ونعاود نراجع باش هكا نجدد يعني المعلومات اللي عندي ونفهم الدرس بشكل افضل. ومن بعد غادي ندير التمرين ديالي ونعاود مثلا نفس التمرين بطريقة اخرى في نموذج اخر، وهكذا حتى كنحس براسي راه مزيان، راه شديت مزيان، d'accord. Donc هذه هي الطريقة ال efficace واللي مربحة للوقت. علاش؟ حيت في واحد النموذج كتلقى جميع الدروس، يعني كتخدم جميع الدروس، d'accord. Donc هذا ما كان. كنتمنى vraiment ان الفكرة تنال الاعجاب ديالكم وطبقوها، حيت ما بقاش الوقت يعني تبدا من الاول. غنعطيكم مثلا في la conjugaison كتلقى مثلا les verbes du premier groupe، نسيتي les terminaisons ديالهم، puisque مشيتي l'imparfait، ال conditionnel، ال futur، وهذا المهم مثال. كترجع عاوتاني كتقرا la règle، كدير شي تمارين، كترجع للتمرين اللي عندك في الامتحان كتخدمو، كتشوف التصحيح، راك التصحيح ديال الامتحانات غالبا راه كيكون في اليوتيوب، voilà وانت غادي. Donc بحال en même temps راك كدرب على النموذج الامتحان، en même temps راك كدير واحد المراجعة للدروس كاملين. Donc voilà، هذا ما كان. الى لقاء اخر ان شاء الله، الله يوفق الجميع.